السلام عليكم. معكم عدنان خليل، نكمل في الجزء الثاني من مدخل إلى الشطرنج، والذي نستعرض فيه مواصفات القطع. الفيل. طبعا الفيل يتحرك بشكل قطري بهذا الشكل، في أحسن أحواله عندما يكون في الوسط الصغير اللي هو E4 D4 E5 D5 يغطي 13 مربع. في أسوأ أحواله عندما يكون في الزاوية يغطي 7 مربعات. محاسن الفيل. طبعا بما أنه الفيل مدى طويل في الهجوم كهذا الشكل مثلا، نلاحظ أن الفيل يسهل الدفاع عنه، لذلك تجد هذا البيشوب مثلا على البي 2 سواء كان في الدي 4 أو في الإي 5 فإنه يقوم في نفس المهمة، وهي الهجوم مثلا على الجي 7. لذلك وضعه في البي 2 أفضل. أول شيء نحميه من الخطر من أي هجوم محتمل، والدفاع عنه أسهل ويقوم بنفس المهمة، وهي الهجوم على الجي 7. لذلك مقارنة مع الحصان أفضل في الدفاع عنه. الحصان لأنه قصير المدى فهو دائما يحتاج إلى مدافع قريب عنه أو نقاط ارتكاز. أحد محاسن الفيل أيضا هو أداة فعالة في الربط، عكس الحصان الذي لا يربط نهائيا. والفرق بينه مثلا وبين الوزير أو القلعة، الفيل يعتبر قطعة خفيفة، لذلك انضمامه إلى المعركة أسهل. بمعنى لو فكرت مثلا أنك تضع الوزير في نصف الرقعة، تجد أنه دائما مهاجم والوزير دائما مستهدف بطبيعة الحال. لذلك الفيل فعال جدا في موضوع الربط، مثال هذا الشكل مثلا. هذا أيضا أحد محاسن الفيل. محاسن الفيل في النهايات مقارنة بالحصان، نجد أنه مداه في تغطية المربعات أكبر كهذا المثال مثلا، وأيضا حركته أسرع. لذلك يقول لك الفيل في النهايات أفضل من الحصان بشكل عام، يعني ولا يوجد شيء مطلق 100%، لكن نلاحظ أن الفيل عند خلو الرقعة من القطع حركته أسرع من الحصان، لذلك يعتبر أفضل في النهايات. مساوئ الفيل: بما أنه الفيل والجندي يأخذوا بنفس الشكل بشكل قطري، لذلك يكون سهل اصطياده. أحيانا في بعض المواقف خصوصا في البدايات يكون سهل اصطياده، كما هذا الشكل مثلا. هنا لاعب الأبيض الجندي إلى السي 5، وهذا الفيل سقط، لا يوجد له مهرب. لذلك يعني يجب التنبه لهذا الموضوع. ممكن أنت تفتح له تفتح منفس للفيل بحيث أنك تحميه من السقوط. من مساوئ الفيل أيضا، بما أنه الفيل يجب فتح الخطوط أمامه، لذلك إذا كان لديك جنود من نفس لون الفيل وكان الوضع مغلق كما هذا المثال مثلا، هذا الفيل مثلا يعتبر فيل سيء، بالرغم من أنه مثلا الأبيض هنا نفس الشيء، جنوده بالوسط نفس لون الفيل، إلا أنه بما أنه الفيل خارج سلسلة الجنود فهو يعتبر جيد. هنا يغطي هذه المساحات مثلا.
لذلك في بعض الأحيان تجد أنه الفيل لا يقوم بمهمته، فهو يعتبر فيل سيء. وهذا سوف نناقشه إن شاء الله في الدروس الاستراتيجية، كيف إذا كان لديك قطعة بهذا الشكل، فيل سيء مثلا، كيف إنك ممكن تعمل مناورات أو تعمل اكستشينج تبادله بقطعة ثانية. هذا سوف نتعرض له في دروس الاستراتيجية. القلعة طبعا تأتي بالقوة بعد الوزير، يعني أقوى من الفيل والحصان، تتحرك بشكل عمودي وأفقي بهذا الشكل. دائما القلعة تسيطر على 14 مربع بغض النظر أينما وجدت، يعني سواء في الوسط أو في الطرف. محاسن القلعة، طبعا القلعة تظهر قوتها دائما في الأعمدة المفتوحة بهذا الشكل، يعني دائما القلعة تنتمي إلى العمود المفتوح. أضف إلى ذلك أنه القلعة في الصف السابع تعتبر قوية جدا، خصوصا إذا كان في لديك قلعتين بهذا الشكل. هنا مثلا وضع الأبيض جدا قوي، لذلك القلعة دائما تنتمي للعمود المفتوح أفضل أحوالها. وفي الصف السابع جدا ممتازة لأنها تحد من حركة الملك لا يستطيع الخروج. مساوئ القلعة، أحد مساوئ القلعة كما في هذا الشكل مثلا، إذا تحركت القلعة باتجاه معسكر الخصم فإنه يمكن احتجازها. مثلا لو جاء اللاعب الأسود بهذا الفيل إلى الإي 5 فهذه القلعة تم احتجازها، لذلك الأبيض سوف يعاني لإخراج هذه القلعة، وممكن يزيد الضغط عليها إما بتحريك الملك أو الوزير. هذه أحد مساوئ القلعة. من مساوئ القلعة أيضا أنه تطويرها يأتي متأخرا. نلاحظ مثلا هنا لابد أنه الأبيض يقوم بإخراج قطعه الأولية، مثلا الفيل والحصان، الوزير أيضا، ثم التبييت، عشان مثلا لسه إنه يربط الرخين. بعد ذلك لابد أن يفتح عمود للقلعة، لذلك تستلزم الكثير من الحركات لتطويرها. تجد بعض اللاعبين ينسى أصلا أنه موضوع القلعة وكيف يطور القلعة، يعتمد بالهجوم على القطع الخفيفة. هذه أحد مساوئ القلعة. الوزير يعتبر من أقوى القطع، يتحرك بشكل قطري مثل الفيل، وعمودي وأفقي مثل القلعة. طبعا الوزير في أحسن أحواله إذا كان في الوسط الصغير اللي هو E4 D4 E5 D5 يسيطر على 29 مربع، وفي أسوأ أحواله يسيطر على 21 مربع. لذلك تجد الوزير من أقوى القطع. محاسن الوزير، يعتبر الوزير قطعة فعالة جدا في الهجوم، خصوصا إذا ترافق مع قطع داعمة. لذلك الوزير لوحده لا يعمل شيء، دائما احرص أن يكون معه قطع تدعمه. أيضا من محاسن الوزير يسهل عمل الفورك فيه أو الشوكة. طبعا كل القطع تستطيع عمل فورك، لكن الوزير بما أنه مدى تغطيته كبير بالمربعات فيسهل عمل الفورك فيه. مثال هذا الشكل مثلا، هذا الوزير تحرك للإي 5، طلب كش للملك، هجوم على الحصان، على الفيل، على القلعة. هنا مثلا في أسوأ الأحوال الوزير سوف يأخذ قطعة،
مهما عمل الأبيض الأسود سوف يكسب قطعة. مساوئ الوزير: طبعا بما أنه الوزير قطعة قيمة، فتجد أنه دائما هدف أو عرضة للهجوم، لذلك يستدعي دائما إبقاؤه في مكان آمن خصوصا في البدايات. لدينا مثلا هذا المثال: بعد ما لعب اللاعب الأبيض E4 رد الأسود بالE5، لعب الأبيض D4 أخذ الأسود، أخذ بالوزير، لعب الأسود الحصان للC6. نلاحظ هنا أن الأسود قام بتطوير حصانه على حساب الوزير بتيمبو. تيمبو يعني حركة تستدعي الرد، واستفاد منها اللاعب الأسود. هذه يعني أكثر يعني شيء مزعج بالنسبة للوزير، أنه دائما قطعة مستهدفة، لذلك يجب الحذر دائما. الملك يعتبر أهم قطعة في الشطرنج، فبسقوطه تنتهي اللعبة، وهو يتحرك خطوة واحدة في جميع الاتجاهات بهذا الشكل. محاسن الملك: يعتبر الملك أيضا قطعة كباقي القطع، يمكنه الدفاع عن القطع المجاورة له بهذا الشكل. مثلا الملك هنا يحمل فيل وهذه الجنود، لذلك يجب استغلال الملك في الدفاع عن القطع المجاورة له. هذه أحد المحاسن. هنا مثلا الأبيض طالب، هو والوزير يطلبون الجندي على H6، فتجد أنه الفيل حامي هذا الجندي، ولكن مع الملك حماية معززة أو مضاعفة. أحد أهم محاسن الملك نراها في النهايات. هذا الشكل مثلا، الملك هو الداعم للجنود في حال الرغبة في الترقية، لذلك إذا كان لديك ملك ورأيت أنه النهاية خلص أنت صرت في الإند جيم، حاول دائما أنك تأتي في الملك إلى السنتر دائما، وهو مهم جدا لدعم الجنود في الترقية. مساوئ الملك: طبعا بما أنه الملك أغلى قطعة في الشطرنج بالنسبة لك وللخصم، فإنه يستدعي دائما الانتباه ويستلزم تأمينه، وتقريبا كثير من حركاتك تعتمد على موقعه. هنا مثلا في هذا المثال نجد أن ملك الأسود في منتصف الرقعة، لم يقم بتأمين الملك، وما في جنود، الرقعة مفتوحة، لذلك مثلا هذا الملك سوف يعاني لآخر اللعبة. هذه أحد المساوئ. لابد دائما من تأمين الملك ووضعه في مكان آمن لكي لا يعني يكون عرضة للهجوم، وسوف يحد من نشاط قطعك أيضا. هنا نكون قد انتهينا من المدخل. شكرا على المتابعة أعزائي المشاهدين، نراكم في الحلقة القادمة ودمتم بخير.